شركة نسر الشرقي للماكينات وخامات التعبئة والتغليف. النهاردة بنقدم لكم ماكينة لحام سير أفقي موديل 301. المكنة شغالة على قرابة البيت العادية 220 فولت. المكنة هتلحم جميع الخامات الخفيفة أو التقيلة. النهاردة بنعمل تجربة عملية على الماكينة على أكياس ألمونيا، أكياس 3 طبقات. زي ما احنا ما شايفين، بسيب الكيس على اول البكرتين يسيبه يمشي على السير لوحده. طبعا هنيجي نشوف اللحام عندنا. ادي شكل اللحام. ماكينة لحام سير أفقي موديل 301 مقدمة من شركة نسر الشرقي للماكينات وخامات التعبئة والتغليف. شرح محمد عادل، فني كارو ميكانيك باب الشعرية.